السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في الدرس الأول من لي طرافو دانفونتير شفنا لا ريغولاريزاسيون دي ستوك، وفي الدرس الثاني غادي نتعرفوا على لي زامورتيسمون واللي هو درس مهم بزاف. باش نفهموا شنو هو لامورتيسمون نعطيو مثال بهذا الدار. النهار الاول فاش كتبنى كتكون الجوده ديالها والقيمه ديالها طالعه، لكن مع الوقت كتبدا تشقق والصباغه والامور اللي فيها كيبداو يفقدوا القوه والقيمه ديالهم. دونك هذا هو اللي كنسميوه بلامورتيسمون. المثال الثاني هو انني شريت هذا البيسي. طبعا هذا النوع ما بقاش، ولكن من بعد مده ولا في السوق هذا النوع ديال البيسيات اللي مستيلي وحسن بزاف من الاول. دازت مده ولا في السوق بيسي بورتابل اللي خفيف وكناخدو معايا فيما بغيت وحسن بزاف من البيسي الثاني اللي كان عندي. من بعد 3 موا بان ليا في السوق بلي كاينه حاجه جديده سميتها الماك، ومجهده بزاف على كل البيسيات اللي كنت كنخدم بهم. ولو انه البيسيات ديالي خدامين، لكن كل ما خرجت حاجه جديده الا والقيمه ديالهم كتنقص. دونك لينوفاسيون تكنولوجيك حتى هي سبب من الاسباب ديال لامورتيسمون. باش نلخص هذا المثال الاخير نعطي مثال واحد اخر. نفترضوا انت او انتي شريتي واحد التليفون ب 2000 درهم، لكن داز 2 موا وسامسونج خرجت بورتابل جداد للسوق. دونك اوتوماتيكمون التليفون اللي خديتي ما غتبقاش القيمه ديالو 2000 درهم ولو انه باقي جديد، لكن اللي اثر عليه انه خرجوا تليفونات جداد ب 2000 درهم وحسن من داك اللي كان عندك. دونك هذا سبب من الاسباب ديال لامورتيسمون. المثال الاخير هو فاش واحد الشخص مشى شرى فيراري، دار بها واحد شهر وما بقاتش عاجباه وباغي يبيعها. فاش يبيعها طبعا ما غاديش تجيب نفس الثمن باش خداها النهار الاول ولو انها باقا كيف ما خداها، ولكن العامل اللي خلى الثمن ديالها ينقص هو لوزاج، انه استعملها، وهذا سبب من الاسباب ديال لامورتيسمون. لحد الان فهمنا شنو هو لامورتيسمون وكيفاش كيطرا، فندوزو ونشوفو لا ديفينيسيون ديال لامورتيسمون. L'amortissement est la constatation comptable et annuelle de la perte de la valeur d'un bien immobilisé de l'entreprise. Donc l'amortissement هو ديك القيمة اللي كيفقد واحد ليموبيليزاسيون في العام واللي ضروري نديرو ليه لونغوجيسترمون كونطابل. الأسباب ديال لامورتيسمون هما: أولا عندنا لوزاج واللي كنعنيو به الاستعمال ديال واحد ليموبيليزاسيون، كيف ما عطينا المثال بالفيراري، الله يجيب لكل واحد فيكم فيراري. العامل الثاني هو لو طون. مع الوقت ليموبيليزاسيون كيفقد القيمه ديالو، وكيف ما شفنا في الدار اللي بدات كتشقق وفقدت القيمه ديالها. ثالثا لو بروغري تكنيك، يعني كل ما خرجت حاجه جديده للسوق الا وكتاثر على القيمه ديال الامور اللي سبقوها ولو ما نكونوش استعملناها. العامل الرابع هو لونتروتيان اي ريباراسيون. الا عندي واحد لا ماشين ودرت ليها لا ريباراسيون الا غادي تفقد القيمه ديالها، او لا بصيغه اخرى ما كيدارش لونتروتيان ولا ريباراسيون الا وداك ليموبيليزاسيون بدا كيفقد ديك القيمه الاصليه ديالو. العامل الخامس اي حاجه كتسبب في النقص ديال لا فالور الا وكتكون سبب من الاسباب ديال لامورتيسمون. نشوفوا شنو هما الامور اللي كيوقع ليهم لامورتيسمون واللي لونتربريز كدير ليهم لا كونطابيليزاسيون. اولا عندنا لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور، واللي كنعنيو بهم دوك الامور اللي خسراتهم لونتربريز في الاول باش دير لو ديماراج ديالها. ثانيا عندنا لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل، ولكن ماشي كاع لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. certaines immobilisations, recherche et développement ou le brevet. البروفي اللي هو الاختراع، فالاختراع اللي عندنا اليوم عنده قيمة معينة، ولكن فاش كيبانو اختراعات جداد الاختراع ديالنا كيفقد القيمة ديالو. ثالثا عندنا لي زيموبيليزاسيون كوربوريل واللي فيهم الكونستركسيون، انستالاسيون تكنيك، ماتيريال اوتياج، ماتيريال دو ترانسبور، موبيلي، ماتيريال دو بيرو، اوتر ايموبيليزاسيون كوربوريل. هادو جميع كيوقع لهم لامورتيسمون وكدار لهم لا كونطابيليزاسيون ديال هاد لامورتيسمون. دونك هاد الامور كلهم كيوقع لهم لامورتيسمون، ولكن عندنا بعض الامور اللي هما نو امورتيسابل واللي هما: اولا عندنا لي تيغان.
لي تيغان فما كيوقعش ليهم لامورتيسمون من غير حاله وحده واللي تردوا ليها البال، هي الحاله ديال التيغان اللي مثلا كنهزوا منه الحجر او لا كناخذوا منه شي معدن. فهاد النوع ديال لي تيغان اللي كيتستعمل بهذه الطريقه، يعني اللي كنقولوا ليهم المقاليع، فهما كيتامورتيساو. النوع الوحيد ديال لي تيغان اللي كيتامورتيسا، اما عامه لي تيغان ما كيتامورتيساوش. الاليمون الثاني هو لو فون كوميرسيال، حتى هو ما كيدارش ليه لامورتيسمون ولكن كنديروا ليه لا بروفيزيون، وغادي نشوفوا الدرس ديال لا بروفيزيون ان شاء الله من بعد الدرس ما نكملوا الدرس ديال لامورتيسمون. واخيرا عندنا لي زيموبيليزاسيون فينانسيير، حتى هما لا ميم شوز، ما كيدارش ليهم لامورتيسمون وكيدار ليهم لا بروفيزيون. باش نفهموا اكثر شنو هو لامورتيسمون غادي نعطيو مثال بهاد لا ماشين اللي كتكون تقريبا موجوده في جميع لي زونتربريز. فهاد لا ماشين خداتها لونتربريز في لو 1 جانفي 2001، وكانت والقيمه ديالها في لو 1 جانفي 2001 كانت ب 40000. في لو 31 ديسمبر 2001 ولات القيمه ديالها 32000، دونك فقدات 8000 درهم. من بعد في 31 ديسمبر 2002 فقدات عاوتاني القيمه ديال 8000 درهم ولات القيمه ديالها 24000 درهم. في لو 31 ديسمبر 2003 فقدات لا ميم شوز 8000 درهم ولات القيمه ديالها 16000. في لو 31 ديسمبر 2004 فقدات 8000 درهم ولات القيمه ديالها 8000 درهم. في لو 31 ديسمبر 2005 لا ميم شوز فقدات 8000 درهم ولات القيمه ديالها صفر. دونك هاد 8000 درهم اللي كتفقد كل عام هي اللي كتسمى انويتي دامورتيسمون. لي موبيليزاسيون ديالنا خداتو لونتربريز في لو 1 جانفي 2001 حتى لو 31 ديسمبر 2005، وهاد لا دوري هي اللي كتسمى لا دوري دو في او لا دوري دامورتيسمون ديال هاد لي موبيليزاسيون. وفي المثال ديالنا لا دوري هي 5 ans. طون دامورتيسمون دائما كيتحسب بهاد القاعده ديال 100 مقسومه على المده اللي عندنا، يعني لا دوري دو في، وفي هذا المثال عندنا 5 سنوات، دونك لو تو دامورتيسمون كيساوي 20%. دونك الامور المهمه بزاف في لامورتيسمون في الدرس ديال لامورتيسمون هي نعرفوا الانويتي دامورتيسمون، ونعرفوا لا دوري دو في ديال لي موبيليزاسيون، ونعرفوا لو طو دامورتيسمون. في هذا الدرس ديال لامورتيسمون عندنا مجموعه ديال المصطلحات اللي لازم علينا نعرفوهم. اولا لا فالور دونتري. La valeur d'entrée هي le coût d'acquisition de l'immobilisation amortissable، يعني ديك القيمة باش خدينا l'immobilisation ديالنا ودرنا ليه l'enregistrement parmi la patrimoine ديالنا. Deuxièmement, le coût d'acquisition اللي هو البري d'achat زائد les frais accessoires اللي هما frais d'installation زائد les frais de transport زائد les frais de montage، وكنزيدو لا تيفيا نون ريكوبيرابل بحال في المثال فاش كتكون عندنا لا فواتور دو توريزم. ثالثا عندنا لا فالور دوريجين اللي هي valeur d'entrée des immobilisations produites par l'entreprise elle-même et égale au coût de production. مثلا واحد l'entreprise هي سبيسياليزي في لا برودكسيون ديال لي زورديناتور مثلا، فهي ما غاديش تمشي وغادي تشري واحد بيسي، وانما كدير ليه لا برودكسيون لراسها. دونك الثمن باش كتدخلو باغمي لي باتريموان ديالها فكتدخلو بالثمن ديال لو كو دو برودكسيون. عندنا لا دوري دامورتيسمون اللي هي لا دوري دو في بروبابل اي لا دوري ديتيليزاسيون نورمال دو ليموبيليزاسيون، واللي كنعنيو به المده اللي ممكن نبقاو كنستعملو فيها داك ليموبيليزاسيون ديالنا. La durée d'amortissement peut être différente de la durée de vie effective du bien. احيانا كنلقاو بانه عطينا واحد ليموبيليزاسيون مثلا لا دوري دو في ديالو هي 5 ans، ولكن كنلقاو في لونتربريز انه باقي خدام ولو انه دوز اكثر من 5 سنوات، او لا احيانا العكس. بعض المرات كنلقاو واحد ليموبيليزاسيون لا دوري بروبابل ديالو لا دوري دو في هي 10 ans، ولكن ملي كنمشيو غيالمون لونتربريز كنلقاو بانه داك لي موبيليزاسيون تامورتا في المده ديال 7 سنين مثلا. La durée d'amortissement sont fixées et contrôlées par l'administration fiscale. فشكون اللي كيحدد لينا la durée d'amortissement؟ وهي l'administration fiscale. نشوفوا la durée de vie ديال بعض لي زيموبيليزاسيون.
اولا عندنا الباتيمون اندستريال، فلا دوري دو في ديالها تقريبا 20 عام. لا دوري دو في ديال الماتيريال اوتياج ما بين 5 سنوات و 6 ديال السنوات. لا دوري دو في ديال الماتيريال دو بيرو ما بين 3 سنوات و 10 ديال السنوات. الماتيريال انفورماتيك لا دوري دو في ديالو ما بين عام و 5 سنوات، ودائما في ليكزيرسيس كتعطاك لا دوري دو في. عندنا البيان انكوربوريل لا دوري دو في ديالو ما بين عام و 5 سنوات. Taux d'amortissement. Choufou ashna wa le taux d'amortissement. Taux d'amortissement est un coefficient exprimé en pourcentage par lequel on multiplie la valeur d'entrée de l'élément amortissable pour déterminer l'annuité. Donc, le taux d'amortissement هي واحد النسبة مئوية اللي كنضربوها في la valeur d'entrée باش كنلقاو l'annuité. Donc, le taux d'amortissement, دائما كنديرو 100 مقسومة على la durée d'amortissement. و la durée d'amortissement كتكون بالسنوات. مثلا إلا كانت عندنا la durée de vie هي 25 عام، donc فالو taux d'amortissement غادي يساوي 100 مقسومة على 25 واللي غادي يعطينا 4%. مثال الثاني، إلا كانت عندنا لا دوري دو في هي 5 سنوات، فلو طو دامورتيسمون غيساوي 100 مقسومة على 5 واللي كتساوي 20%. Annuité d'amortissement. Annuité d'amortissement est le montant de l'amortissement calculé pour une période donnée. Ce montant peut être constant ou variable selon le système d'amortissement applicable. Annuité d'amortissement هي داك المونطون ديال l'amortissement اللي كنكالكوليوه في العام واللي كنسميوه لا دوتاسيون، وكيتحسب بعدة طرق غادي نشوفوهم ان شاء الله. انويتي دامورتيسمون كتحسب بهذه العلاقه لا فالور دونطري مضروبه في لو طون دامورتيسمون. نشوفوا مثال، عندنا واحد لا ماشين اللي القيمه ديالها 80000 ولا دوري دو في ديالها هي 5 سنوات. اولا نشوفوا شحال هو لو طو دامورتيسمون ديالها. لو طو دامورتيسمون هو 100 مقسومه على 5 سنوات اللي عطاونا، دونك لو طو دامورتيسمون ديال هاد لا ماشين هو 20%. ثاني حاجه انويتي دامورتيسمون هي 80000 مضروبه في 20%، دونك كتساوي 16000. دونك هاد لا ماشين غادي تفقد كل عام 16000 من القيمه ديالها واللي كنسميوها بلا دوتاسيون. La valeur nette d'amortissement. La valeur nette d'amortissement, c'est la différence entre la valeur d'origine et le cumul des amortissements pratiqués depuis l'acquisition de l'immobilisation. La valeur nette d'amortissement كنعنيو بها الفرق ما بين القيمة الأصلية وما بين الكمول d'amortissement، واللي كنحسبوها بالقاعدة ديال valeur d'entrée moins amortissement cumulé. دونك القواعد اللي لازم علينا نحفظوهم ونعقلوا عليهم مزيان في هذا الدرس هو لو كو داكيزيسيون كيساوي البري داشا زائد لي فري اكسيسوار اللي هما الفري دانستالاسيون زائد فري دو ترونسبور زائد فري دو مونتاج او اللي عطاونا دوطرو فري. طو دامورتيسمون كيساوي دائما 100 مقسومه على لا دوري دامورتيسمون واللي كنرمزوا ليه بالحرف ديال تي. Annuité d'amortissement كيساوي la valeur d'entrée fois le taux d'amortissement واللي كنرمزو ليه ب A. Valeur nette d'amortissement كيساوي la valeur d'entrée moins amortissement cumulé واللي كنرمزو ليه ب VNA. نشوفو مثال. Le 1er janvier N, l'entreprise Watts-New acquise une machine industrielle DF5+, بالقيمة ديال 200,000. Cette acquisition a entraîné les frais suivants. عندنا frais de transport 1000 درهم, frais d'installation 7000 درهم, frais d'enregistrement 2000 درهم, la durée de vie probable d'utilisation 4 سنوات. Travail à faire, calculer la valeur d'entrée de la machine, calculer le taux d'amortissement, calculer le montant de la première annuité, calculer le cumul d'amortissement au 31 décembre N plus 1, calculer la valeur nette d'amortissement au 31 décembre N plus 1. Donc, أولا غادي نشوفو الكالكول ديال la valeur d'entrée. La valeur d'entrée كما قلنا كتساوي le coût d'acquisition ديال la machine. Donc, le coût d'acquisition كما معروف
أنه كيساوي البري d'achat زائد لي فري دو ترونسبور زائد فري d'installation زائد فري d'enregistrement. ففي المثال ديالنا البري d'achat كيساوي 200,000، الفري دو ترونسبور كيساوي 1000 درهم، فري d'installation كيساوي 7000 درهم، فري d'enregistrement 2000 درهم، وبهكا لا فالور دونطري غادي تساوي 210,000 درهم. السؤال الثاني هو الكالكول ديال لو طو دامورتيسمون. ولو طو دامورتيسمون معروف انه كيساوي 100 مقسومه على العدد ديال السنوات، والعدد ديال السنوات اللي عطينا هو لا دوغي دو في ديال هاد لا ماشين هي 4 سنوات. دونك لو طو دامورتيسمون غادي يساوي 100 مقسومه على 4 واللي كيساوي 25%. الكالكول ديال لا بروميير انويتي. لانويتي كتساوي لا فالور دونطري مضروبه في لو طو دامورتيسمون، ولا فالور دونطري اللي فايت حسبناها هي 210,000 درهم، ولو طو دامورتيسمون حسبناه هو 25%. دونك لانويتي كتساوي 210,000 درهم مضروبه في 25% اللي كتساوي 52,100. دونك هاد لا ماشين كل عام كتفقد من القيمه ديالها 52,500 درهم. السؤال الرابع قال لنا الكالكول دو كوميل d'amortissement au 31 décembre n plus 1. الكوميل d'amortissement كيساوي لانويتي ديال n plus لانويتي ديال n plus 1، ولانويتي ديال n هي 52,500 ولانويتي ديال n plus 1 حتى هي 52,500. دونك الكوميل d'amortissement اولا اللي كنقولوا بالعربيه التراكم ديال لامورتيسمون هو 105,000 درهم. السؤال الخامس والأخير هو الكالكول ديال لا فالور نيت دامورتيسمون au 31 décembre n plus 1، ولا فالور نيت القاعدة ديالها هي لا فالور دونطري موان امورتيسمون كوميلي، وعندنا الكوميل دامورتيسمون هو 105,000 درهم. دونك لا فالور نيت دامورتيسمون غادي تساوي 210,000 درهم اللي هي لا فالور دونطري اللي حسبنا في الأول موان 105,000 درهم اللي هو امورتيسمون cumulé. Donc la valeur nette d'amortissement au 31 décembre n plus 1 هي 105,000 درهم. وبهكا غادي نكونوا تعرفنا على الجزء الأول من l'amortissement، وفي الجزء الثاني إن شاء الله غادي نتعرفوا على l'amortissement constant، l'amortissement dégressif و l'amortissement dérogatoire.